والله انا زعلان منكم يا اهل العراق، لانه بصراحة ما انصفتوني ابدا ابدا. خد اسمع شو حكيت قبل مباراة العراق ب7 ساعات تقريبا. خدها مني وسجلها عندك واحفظ هذا الفيديو لانه رح يلزم لك. منتخب العراق باذن الله تعالى رح يفوز اليوم ورح يتاهل لكاس العالم. سجل علي، انا واثق وبعرف حالي شو عم بحكي، واحساسي ما بيخيب بهي الشغلات ابدا. للاسف يا اهل العراق، خلص انتم ما انصفتوني، وانا حاليا زعلان منكم والله والله. الزعل كبير والعتب كبير كمان. ولك لا يا معود، والله العظيم عم بمزح يا اخي. هلا مو وقت زعل ابدا، هلا هذا الوقت هو وقت افراح، هذا الوقت هو وقت افراح، وقت سعادة، لانه هذا الانجاز تاريخي، انه منتخب العراق يوصل لكاس العالم ويلعب ضد اقوى المنتخبات بالعالم. هذا انجاز تاريخي. حاليا وقت الافراح وبس، ما بدنا زعل، ما بدنا حزن. الف مليون مبروك للشعب العراقي هذا الانجاز التاريخي. باذن الله تعالى المنتخب العراقي بيقدم مباريات حلوة بكاس العالم وبيرفع راس الشعب العراقي اكثر ما هو مرفوع اصلا. لكن هلا شو بدنا بالحكي يا جماعة الخير؟ والله شكله منتخب العراق بعد ما فاز وتاهل لكاس العالم خلى بعض الناس تصيح.